السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته متتبعينا في قناة الأخوين التقنية، مرحبا بكم في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم غادي يكون هو استمرارية للفيديو السابق اللي دوينا فيه على ديستيناسيون كندا، بالأخص ديك الرسالة اللي وصلت للجميع، ما نقولش الجميع ولكن الأغلبية لأن فيها الرفض. اليوم غادي نطرقوا للرسالة ديال الناس اللي جاهم القبول، اشنو خصهم يديروا، ومن بعد غادي نهضروا على واحد الموضوع مهم اللي هو لا ليتر دو بريزونطاسيون اللي حتى هي راه جد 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 مهمه، والناس طلبوها ليا في لي كومونتير بزاف. وبلا ما نطول عليكم غادي ندوزو للشرح. اول حاجه غادي نشوفوا الرساله اللي جات الناس اللي تقبلوا شنو قالوا لهم. Pour bien préparer votre visite, vous pouvez connecter à la plateforme du vendredi 12 novembre 2021 jusqu'à mercredi 17 novembre. قالوا لهم ممكن راكم غادي تكونيكطاو من نهار 12 نوفمبر، يعني من الجمعة اللي فات غادي تعاودوا تدخلوا للبلاتفورم بالنسبة للناس اللي مقبولين. بوغ كونيكتي غادي تدخل بالادريس ديالك، الكوريل ديالك اللي كنتي مسجل به ديجا، ما تعطيه حتى شي واحد كيف العادة. وشنو قالوا لكم اسيدي؟ قالوا لكم téléchargez le guide de forum disponible dans le hall d'accueil et le lire attentivement du 12 novembre. Vous trouvez la liste des exposants ainsi la liste des offres d'emploi par domaine d'activité et par province du territoire. غادي تيليشارجي داك الجيد ديال الفوريم، غادي تلقاو فيه لا ليست ديال الناس اللي اكسبوزون يعني الشركات، غادي تلقاو فيه لي زوفر دومبلوا، غادي تبقاو تصيفطوا لهم. فيزيوني لا فيديو مود دومبلوا دو فوريم، غادي تشوفوا داك الفيديو اللي حاطين لكم تما في الفوريم، هو اللي غادي يشرح لكم تقريبا كلشي، يعني راه ما غاديش تحتاجوني نشرح لكم اكثر. Faire une recherche dans la liste des offres d'emploi et postuler seulement si vous rencontrez tous les critères pour le poste. قال لك ما تصيفطش لشي امبلوي الا ما كانش عندك جميع لي كريتير، مثلا طالبين 5 سنين ديال الاكسبيريونس تكون عندك 5 سنين، طالبين البيلان تكون بيلان، يعني بلا ما تبقاو تخربقوا يكون عندك خاصك واحد الكريتير ولا جوج وتصيفط. ديما كنقول لكم الواقع نيشان. Visiter les kiosques pour consulter les documents, visionner les vidéos et visiter les sites internes des exposants. غادي تشوفوا لي فيديو، غادي تشوفوا حتى لي سيت ديال الشركات اللي حاطين تما لي زوفر ديالهم، دخلوا للشركات حيت ماشي ضروري غيجاوبوكم لي سوسيتي دابا. داكشي علاش قلت لكم ان لا ليتر دو بريزونطاسيون جد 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 مهمه وغادي نهضروا عليها، ومهمه حتى الناس اللي ما مقبولينش، لانهم من بعد ملي غادي يدخلوا حتى هما البلاتفورم غادي يشدوا لي سيت ديال والسميات ديال الناس لي زيكسبوزون، غادي يصيفطوا لهم ليتر موتيفاسيون، غيصيفطوا لهم السي في على الطريقه الكنديه حتى هو راه كاين في لاشين. وهادشي اللي كاين. سي فو سويت موديفي فوتر سي في، الا باقي عندك شي تغيير في السي في ديالك تقدر دير التغيير قبل 17 نوفمبر. Préparer une liste des kiosques à visiter en priorité le jour du forum. Préparez vos questions précises pour chaque kiosque. غادي تختاروا لي كيوسك اللي باغيين تزوروهم، وغادي توجدوا الاسئله ديال كل كيوسك. والان غادي ندوزو لا ليتر دو بريزونطاسيون اشنو كيكون فيها باختصار بلا ما نطول عليكم فيديو أكتر. هنا كيف العاده راه كنقول لكم انا كنجيب اي حاجه من السيت ديال كيبيك، يعني ما كنجيبش شي حاجه من راسي. قال لك لونتيت ديال ليتر دو بريزونطاسيون تيكون فيها انسكريفي لا دات دونفوا دو لا ليتر، تيكون فيها لا دات، indiquer le nom de la personne qui est destinée la lettre, son titre et son adresse. كيكون فيها لو نوم ديال لا بيرسون اللي كاتبها، وكيكون فيها التيتر والادريس ديالو، بطبيعه الحال النمره والايميل ضروريين بحال السي في. Quelqu'un fait la première partie, mentionnez comment vous avez entendu parler de ces emplois par une annonce dans un journal, مثلا في Destination Net Canada. Mon participation Destination Canada, je fais les offres ديالكم وداكشي علاش صيفط لكم. Deuxième partie كيكون فيها expliquer brièvement pourquoi vous croyez être la personne qu'il faut، يعني كتهضر على لي كاليتي ديالك ولكن بغيف، ماشي غادي ديرها ان بتي ريزومي ديال لي كاليتي اللي عندك. انفيتي لو ديستيناتير اليغ فوت سي في، بطبيعه الحال كتقول لهم راه السي في راه كاين، حيت كنعرفوا ان لا ليتر دو موتيفاسيون دائما كتكون جواني بالسي في. حاجه اخرى اكسبليكي كومون فوتر فورماسيون فوز اكسبيريونس فو كومبيتونس et la façon dont vous travaillez répondre aux exigences du poste, l'objectif et l'explication connaissances intérêt pour l'entreprise. تشرح لهم زعما هذوك لي زيكسبيريونس اللي عندك وداك
لي كاليتي اللي عندك باش غادي يفوتو لونتربريز. ولكن كاع هادشي ريزومي ماشي تبقى تطاول فيه، ما كتفوتش 3 دو باراغراف. ها هي انا قالك ريديجي اون ان او دو باراغراف، كدير وحده ولا جوج ديال لي باراغراف ديال هادشي اللي قلت لكم. Essayez d'adapter et de personnaliser votre lettre en fonction de l'entreprise et poste. اي انتربريز كنكتبوا السميه ديالها، ماشي غادي نديروا واحد لتر دو موتيفاسيون ولا دو بريزونطاسيون ونبقاو نصيفطوها لجميع لي زونتربريز، حيت كل انتربريز كيكون عندها سميه مختلف، كيكون عندها لادريس مختلف، كيكون البوست ديالها يقدر يكون مختلف ديال البوست اللي باغي تصيفط لها اكسيتيرا. Démontrer le lien entre les exigences de l'offre d'emploi et vos expériences. ودي بطبيعه الحال غتبين لهم زعما شنو هو لو ليان ديال هذيك الاكسبيريونس اللي بغاو مع لي كومبيتونس اللي عندك. و troisième بارتي غادي دير واحد غوميرسيومون ديال لو ديستيناتير ديال السيد لما باغي تصيفط ولا لا سوسيتي اللي باغي تصيفط ليها. indiquer clairement que vous êtes disponible pour une entrevue. كتقول لهم راك موجود باش دير لونتروتيان معاهم. ما قبل الاخر كاينه واحد ساليتاسيون كتقول لهم terminer la lettre par une formule de salutation par exemple veuillez agréer madame mes sincères salutations etc. راه كاينين بزاف ديال لي فورميل كما كنقولوا. وفي الاخر كتكون واحد السينياتير كنديروا فيها السميه ديالنا والكنيه والسينياتير. السينياتير تقدر تسينيها في الورقه وتصورها بالتليفون وتحطها تما، اولا كاينين دي سينياتير الكترونيك في البي دي اف ممكن ديرهم بلا سوري. وهذا الشيء اللي كاين وغادي نوريكم ليكزامبل. واللي بغاه راه غادي نصيفطو يدير ليا الايميل ديالو في الكومونتير وغادي نصيفطو ليه. هنا كيف ما كنشوفوا لونتيت اشنو فيها، هنا لا دات فيها السميه لادريس اكسيتيرا. كيكون هنا واحد لوبجي واش دوموند دومبلوا ولا دو ستاج اكسيتيرا. هنا بروميير بارتي كاين فيها داكشي اللي قلنا لكم هنا ديال هاهي à la suite de notre conversation téléphonique، يعني بمناسبة الهضرة اللي هضرنا في التليفون ولا l'entretien اللي درنا في التليفون قررت انني نصيفط لكم السي في ديالي وهاد لا ليتر دو بريزونطاسيون. هنا دوزيام بارتي كيما قلنا بريزونتي فوزاتو، يعني لي كومبيتونس ديالك ولي كاليتي ديالك. و تخوازيام بارتي يعني كدير واحد بتيت remerciement. هيا je veux remercier de l'attention que vous portez à ma candidature. Je vous demande disponible ديما remerciement et la disponibilité ديالك. وفي ما قبل الاخر كما قلنا salutation je veux prier de recevoir monsieur meilleure salutation. والسينياتير كما قلنا لكم هنا هو دار سينياتير وصورها وحطها هنا التصويره. وفي الاخر غادي نديروا لي كوردوني ديال هاد لي كوردوني يا اما تيداروا هنا يا اما كيداروا في الفوق بحال. وفي الاخر ضروري بي اس جي يعني بي اس جوان هي سيركيون فيتاي. وبلا ما نطول عليكم هذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو. اللي بغى لا ليتر دو بريزونطاسيون يدير لي الايميل ديالو في الكومونتير غادي نصيفطها لي اوتوماتيكمون وبسرعه. وكنشكروا الناس اللي تفاعلوا معنا في الفيديو السابق وراه هما تقريبا اللي شجعوني انني ندير هاد لا ليتر دو بريزونطاسيون، طلبوها بزاف كيف ما كنشوفوا هنا في لي كومونتير. هنا شكرا لك خويا على هاد الشروحات ونتمنى ندبر شي فيديو على طريقه الرساله التحفيزيه. هنا عاوتاني واحد الاخت قالت لنا السي في على الطريقه الكنديه، راه قلت ليها ولا هنا واحد الاخ راه قلت ليه بلا راه كاين في لاشين. هنا واحد السيد قال لك تبارك الله عليك ما شاء الله، حط لينا لا يخدم موتيفاسيون راني تواصلت معاك في الانستغرام اكسيتيرا. المهم راه كنحاول نجاوب الناس بزاف، واللي ما قدرتش نجاوبه يسمح لي حيت راه كاينين المشاغل كثيره. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبطبيعه الحال لما نوصيكم بارطاجيو لاشين باش تزيد تكبر. وحنا كنديروا المجهود ديالنا في هادشي ديال الهجره، ونتمنى الا استافد غير واحد ولا جوج وهاجر يرحم لينا على الوالدين اللي توفاو. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.